الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. وصلى الله على النبي الأمي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه دائما أبدا. أما بعد، فيا أمة القرآن، إن القرآن الكريم كتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، كتاب أنزله الله هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، كتاب نزله الله تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين، كتاب مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب، كتاب فيه شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، كتاب يهدي للتي هي أقوم، كتاب لو اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. وأنى لهم ذلك؟ فإن هذا القرآن ما كان أن يفترى من دون الله، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. ذلك الكلام الذي لو أنزل على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون، إنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين، إنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. يا أمة القرآن، القرآن هو الفرقان الذي يفرق بين الحق والباطل، يفرق بين الضلال والهدى، وهو العروة الوثقى، وهو الحق المبين، وهو حبل الله المتين، وهو الذكر الحكيم، وهو الصراط المستقيم، وهو آيات بينات لكل من كان له قلب أو ألقى السمع وهو الشهيد. إنه المعجزة الخالدة التي لا تنقضي عجائبه ولا يشبع منه العلماء، من قال به صدق، ومن حكم به عدل، ومن عمل به أجر، ومن دعا إليه فقد هدي إلى صراط مستقيم. فما أعظمه من كتاب وما أروعه من كلام. فتعالوا يا أمة القرآن، فتعالوا يا أمة القرآن إلى كلام الله، إلى كلام وجلت منه القلوب وتقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. إن الله قد يسره للذكر فهل من مدكر؟ هل نتلو آياته بقلوب خاشعة؟ هل نتدبر في معانيه؟ أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟ فما بال العقول لا تتدبر؟ وما بال القلوب لا تخشع؟ وما بال النفوس لا تهتز لعظمته وجلاله؟ يا أمة القرآن، ألم يأن لكم أن تخشع قلوبكم لذكر الله وما نزل من الحق؟ أين أنتم من هذا الكتاب؟ أين أنتم من حكمته؟ أين أنتم من هداه؟ أفلا تتخذونه إماما في حياتكم؟ أفلا تسمعون صوت الحق يناديكم اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء. فهيا يا أمة القرآن نتمسك به تمسك الموقنين ونستجب لدعوته استجابة المتقين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك،
وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد عباد الله اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى واعلموا أن الله أمركم بالصلاة والسلام على النبي المصطفى فقال مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة العزة والكرامة. اللهم كن لهم عونا ونصيرا ومعينا وظهيرا. اللهم إنا نستودعك إخوتنا في غزة. اللهم إنا لا نملك لهم إلا الدعاء. اللهم إنا لا نملك لهم إلا الدعاء. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. ربنا أفرغ عليهم صبرا وثبت أقدامهم وانصرهم على القوم الكافرين. اللهم ارحم أنينهم. اللهم اشف مرضاهم وارحم شهداءهم. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم اعف عن تقصيرنا وضعفنا وعجزنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.